بسم الله الرحمن الرحيم. يا علي يا عظيم وأعوذ بسلطان الله، يا حليم يا كريم وأعوذ بسلطان الله، يا حكيم يا قديم وأعوذ بسلطان الله. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. يا مفيد يا مدبر وأعوذ بسلطان الله، يا ظاهر يا باطن وأعوذ بسلطان الله، يا منيع يا سميع وأعوذ بسلطان الله. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. يا بعيد يا قريب وأعوذ بسلطان الله، يا معيد يا مبيد وأعوذ بسلطان الله، يا عالم يا حاكم وأعوذ بسلطان الله. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. يا جبار يا متكبر وأعوذ بسلطان الله، يا هادي يا بادي وأعوذ بسلطان الله، يا جليل يا جميل وأعوذ بسلطان الله. إياك نعبد وإياك نستعين، إياك نعبد وإياك نستعين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله بالغدو والآصال، سبحان الله بالعشي والإبكار، فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحان ذي الملك والملكوت، سبحان ذي العز والجبروت، سبحان الحي الذي لا يموت، سبحان القائم الدائم، سبحان الله الحي القيوم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري
واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. يا علي يا عظيم، وأعوذ بسلطان الله. يا حليم يا كريم، وأعوذ بسلطان الله. يا حكيم يا قديم، وأعوذ بسلطان الله. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. يا مفيد يا مدبر، وأعوذ بسلطان الله. يا ظاهر يا باطن، وأعوذ بسلطان الله. يا منيع يا سميع، وأعوذ بسلطان الله. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. يا بعيد يا قريب، وأعوذ بسلطان الله. يا معيد يا مبيد، وأعوذ بسلطان الله. يا عالم يا حاكم، وأعوذ بسلطان الله. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. يا جبار يا متكبر، وأعوذ بسلطان الله. يا هادي يا بادي، وأعوذ بسلطان الله. يا جليل يا جميل، وأعوذ بسلطان الله. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. سبحان الله والحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله بالغدو والآصال. سبحان الله بالعشي والإبكار. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. وله الحمد في السماوات والأرض، وعشيا وحين تظهرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العز والجبروت سبحان الحي الذي لا يموت سبحان القائم الدائم سبحان الله الحي القيوم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم أنت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال والإكرام